وصلنا maintenant لاخر مرحله في الشابيتر هذا ديالنا في هاد لابارتي اللي بقات لينا اصلا. فهنا دا لابارتي الاخرى شنو غنشوفوا لو ميكانيزم كنقصدوا به الاليه او لا الطريقه. لو ميكانيزم باش غيتم يعني لو ميكانيزم دو لا ريبليكاسيون دو لا دي ان. قلنا بان لا دي ان راه ال سو ديدوبل سولون لو موديل سيمي كونسيرفاتيف، ولكن شكون اللي كيدوبلها؟ واش هي اللي كتخدم ولا شكون اللي كيخدم؟ الوغ دابا نتوما اوتون كو سيانتيفيك او نيفو دي سيلول يعني شي حاجه اللي هي فيفونت لي زيتر فيفون دائما اللي كيدير لنا لي رياكسيون اللي كيلصق ويقطع ويصاوب ايتترا سو سون لي زانزيم. لي زانزيم هما العمال فوسط من لي سيلول، هما لي زوفريي اللي كيخدموا لنا في لي سيلول ديالنا. يعني لا دي ان ديالنا اللي غادي يشدها ويدوبليكيها ويلصق ليها لي نيوكليوتيد ايتترا سو سون دي انزيم. Vous avez 3 enzymes à apprendre. اجي نشوفوا maintenant comment se fait la réplication de l'ADN. Alors, l'ADN ديالي اللي هو هذا par exemple ناخذوا ترتيب ديال النيوكليوتيد على الله. par exemple سي جي ا سي تي، وهنا عندي جي سي، قبلت عندي تي، عندي هنا جي، وهنا عندي ا. alors l'ADN vous vous rappelez بلي عنده une polarité، donc هنا غنحتاجوا la polarité. قلت لكم بلا كان عندي un brin orienté 3 prime 5 prime automatiquement الاخر غيكون العكس، غيكون 5 prime 3 prime. donc هنا غنحتاجوا هاد la polarité. D'accord. Alors d'abord nous sommes dans l'interface. L'interface où va se faire la duplication de l'ADN. شنو كنا شفنا ان les deux chaînes ou les deux brins de la molécule d'ADN ديالنا هاد les deux chaînes sont liées au niveau des bases azotées. A se lie avec T par 2 liaisons hydrogène et C G se lie par 3 liaisons hydrogène. هذاك الشيء اللي كيخليهم مرتبطين مع بعضياتهم. دابا حنا شفنا باللي la molécule d'ADN quand elle veut se dupliquer les deux brins ils vont se séparer. donc le premier enzyme qui va intervenir كنرسمو هنا بحال الشكل ديال المقص حيت effectivement الدور ديالو alors il va casser هاد les liaisons. donc la première enzyme qui va intervenir elle s'appelle hélicase. alors hélicase az دائما معنيتها enzyme، hélice جايه من hélice. حنا عقلتو قلنا لا دي ان elle est sous forme d'une double hélice، راه ملويه على راسها كنسميوها double hélice. donc هذا enzyme qui va ouvrir la double hélice ديالنا. alors donc كيف قلنا l'hélicase son rôle elle va casser les liaisons hydrogènes، غتبقى غادا وتتهرس les liaisons hydrogènes pour séparer les deux brins. mais دابا تخيل معايا هادي لا موليكول ديال دي ان، هذا هو الكروموزوم ديالنا والكروموزوم اللي كومبوزي داخل عندي لا موليكول ديال دي ان. مي هاد ليليكاز ما تبقاش تخيلوا بان غتبدا لك مثلا من ليكستريميتي ديال الكروموزوم وتبقى غادا بحال شي سلسله غادا كتحل حتى لا فان ديال الكروموزوم. نو ليليكاز كيكونوا بليزيور انزيم، غتجي وحده غتبدا هنا وغتبدا تحل، ومن غتبدا تحل شنو غيبدا يبان ليا؟ غيبداو يبانوا لنا donc les yeux de réplication. وحده اخرى هنا وحده اخرى هنا. donc كل ما حلوا وبدات لا دوبليكاسيون ديال الدي ان كل ما غيتحل لنا لو بغا ولي دو بغا يبداو عاوتاني يتركبوا عليهم حنا نشوفوا كيفاش كيبداو يبانوا لنا حنايا لي يeux دو ريبليكاسيون. وغتحل وحده هنا وحده هنا وحده هنا، في الاخير غيتحل كامل وغيدوبليكا كامل. ما علينا. donc ها هي l'hélicase. Elle a cassé les liaisons hydrogènes. donc d'abord le dessin que je vais obtenir غادي يكون عندي la DN ديالي comme ceci. يعني دابا ها l'hélicase يلا مثلا وصلت هنايا راه جالسه كتحل، حلت لينا باغ اكزومبل تي سي وبقات لنا هنا ا جي سي، باقي يلاه جايه في الطريق غادي تحلهم. دونك هنا عندي تي سي جي وهنا عندي جي ا. d'accord ما ننساش لا بولاريتي. alors l'hélicase راه خدامه كتحل لينا les liaisons en train de casser les liaisons. d'abord غيجي on va avoir l'intervention d'un deuxième. alors les enzymes كنقولوا اما une enzyme اما un enzyme. l'intervention d'un deuxième enzyme اللي سميتو l'ADN polymérase. alors l'ADN polymérase نقسموها as enzyme polymère جايه من la polymérisation ديال l'ADN. شنو تنقصدو بوليميريزاسيون؟ tout simplement polymérisation
معنيتها لا فورماسيون دون شان، يعني غنبقى نلصق شي موليكول مع موليكول مع موليكول مع موليكول حتى تكون ليا واحد لاشان. كل ما كيف ما بغا يكونوا هاد لي موليكول غنلصق بليزيور موليكول مع بعضياتهم تتولي عندي بحال اون شان، بحال شي سلسله. كنسمي هاد العمليه بوليميريزاسيون. دونك انزيم كي فا فير لا بوليميريزاسيون ديال الدي ان، يعني اللي غادي يصاوب لينا سلسله جديده ديال الدي ان. وانتم عارفين باللي السلسله ديال الدي ان راها سي اون chaîne de nucléotides. Donc il va faire nucléotide, il va faire la polymérisation des nucléotides. Alors دابا هاد l'ADN polymérase شنو خصك دير في بالك باللي il travaille seulement dans le sens 3' vers 5'. يعني كتجي دابا هاد l'enzyme وكتبدا تقلب كتلقى هنا 5'. elle ne va pas se fixer. غتجي هنا غتلقى 3' غتلصق، ومن غتلصق غتبدا تخدم dans le sens 3' vers 5'. شنو هي الخدمه ديالها؟ لا بوليميريزاسيون. يعني اش غتبدا دير؟ غتبدا تلصق لي نيوكليوتيد غتقلب على النيوكليوتيد تي اللي موجود في لو ميليو، غتجيو تحطو قبالتها وتلصقو وتكمل الطريق ديالها. جي نورمالمون قبالتو خصو يكون سي، غتقلب على السي وغادي تجي وتلصقو et ainsi de suite. ما حد الاليكاز كتحل ليها الطريق وهي خدامه dans le sens 3', 5'. يعني elle est en train de synthétiser une nouvelle chaîne de nucléotides. دابا غيبقى المشكل هنا، هاد لو بغا هذا حتى هو خاصو يتكون عليه اون نوفيل شين دو نوكليوتيد، ولكن لادين بوليميراز ما كتعرفش تخدم في هاد لو سونس 3' vers 5'. الوغ هنايا نعطيكم ان بوتي ديتاي مي ما باش تفهم، مي في الاخير غنقول لك شنو خاصك تحفظ. من ليليكاز اللي تي اون تران دو كاسي هاد لي ليزون certains nucléotides après يعني لا ليزون ديالهم من تتهرس كتبان فيهم واحد لا ليزون 3' ليبر. وهاد لا دي ان بوليميراز هذه اللي خدامه هنا راه خدامه صافي كاع ما نهضروا عليها. كتجي ا دي ان بوليميراز وحده اخرى كتلقى هنا 5'، كتكحل شويه هنا كتلقى 3'. من غتلقى 3'، elle va se fixer ici et elle va travailler dans ce sens اللي تتعرف 3' vers 5'. دونك غتلصق على 3' وغتهبط vers 5'. لا ميم شوز شنو غادي دير؟ غتلقى سي غتلصق حداه جي وغتخدم في هذا الاتجاه، غتلقى تي غتلصق حداه وهيا وصلت لنا دابا ل 5'. هنا دابا عاوتاني شنو وقع؟ غتصاوب هاد الطريف وغتمشي بحالها. ليليكاز خدام تيحل، سوبوزون ان هادو دابا تهرسوا من حلو شنو بان عاوتاني هاد السي هادي باغ اكزومبل بانت فيها عاوتاني واحد 3' ليبر. غتجي واحد لا دي ان بوليميراز وحده اخرى غادي تلقى عاوتاني 3' ليبر. هنايا شنو غدير؟ elle va se fixer, elle va commencer à travailler dans ce sens. سي غتلصق حداه جي، جي غتلصق حداه سي، تي غتلصق حداها تي وغتصاوب لينا لو دوزيام فراغمون. لو بروبليم دابا اللي تيوقع لنا هنا سي كو غيبقى ليا هاد ليسباس، غيبقاو ليا هاد لي فراغمون، هاد القطع ما ملاصقينش. الوغ هنا غتجي لانترفونسيون ديال لو ديرني انزيم اللي سميتو ADN ليغاز. از انزيم لي جايه من ليي يعني غيربط لا دي ان. دونك هاد لا دي ان ليغاز اشنو غيدير؟ تو سامبلومون كيجي حدا دوك لي فراغمون وكيلصق بيناتهم. عاوتاني غيكون عندي واحد الفراغمون الفوق غيلصق بيناتهم باش تكون عندي لاشين متواصله. دونك اجي نلخصو دابا هادشي كامل. الوغ هنايا يعني في الاخير vous obtiendrez à la fin deux molécules d'ADN qui seront identiques entre elles et identiques à la molécule d'ADN mère. identique يعني نفس الترتيب، يعني حتى في الامتحان اللي عطاوكم دابا نوريكم لو شيما من بعد ما سبقوش الاحداث. الوغ هنايا en bref comment se fait la duplication de l'ADN? Elle se fait يعني l'ADN polymérase elle va travailler de façon continue ما عندهاش مشكل au niveau du bras orienté 3' vers 5'. يعني elle va faire la polymérisation de façon continue. Par contre le bras orienté 5', 3', la polymérisation va se faire de façon discontinue طريقة متقطعة. et donc on obtiendra des fragments اللي كنسميوهم دي ماشي بالمرات كيعطيها البروف بالمرات لا تسميهم دي فراغمون دوكازاكي راجع العالم اللي اكتشفهم. و ainsi هاد لي فراغمون غنحتاجو لديرني انزيم qui va lier entre هاد لي فراغمون pour obtenir une chaîne qui est continue, qui est complète.
دونك دابا وصلنا لاخر حاجه، هذه غير اون بوتيت ريمارك غنزيدها لكم لان كتحط غالبا في لي كونترول. الا عطاوكم ديسيني ان شيما ولا فار ان شيما كي ريبريزونت لا دوبليكاسيون دو لا دي ان، ف بعض المرات كيقول لك prend en prenant une molécule d'ADN composée par exemple de مثلا de 10 نيوكليوتيد، كيحدد ليك لا دي ان ديالك شحال غيكون فيها من نيوكليوتيد. دونك هنا اجي نوريك الطريقه اللي كنخدموا بها. مين يطلب منك ان شيما ريبريزونطون لا دوبليكاسيون دو لا دي ان، كترسم ان شيما فيه 3 ايتاب. شنو هما هاد لي 3 ايتاب؟ امتى تدار لا دوبليكاسيون دو دي ان؟ بوندون l'interphase. و l'interphase شفنا بلي فيها 3 étapes، فيها G1 فيها S وفيها G2. donc je dois dessiner 3 étapes. كنرسم la première étape اللي هي G1. G1 كتكون la molécule d'ADN مازال ما دوبلاتش، quantité d'ADN est égale à Q. ولكن هنا عطاني واحد الكونديسيون، قال لي خص يكون فيه دي نيوكليوتيد. الوغ الغلط اللي كيوقعوا فيه هنا التلاميذ كيجيو هنا كيرسموا 10 د النيوكليوتيدات تي ايتترا، وكيجي هنا وكيرسم 10. ايوا لا حسبتي الطوطال شحال تلقى 20. دونك ردوا البال هذه مزيان. فالا قال لك دي نيوكليوتيد غتقسمهم على لي دو شان، يعني وحده غيكون فيها 5 وحده غيكونوا فيها 5، وكتختار اللي بغيتي الترتيب اللي بغيتي. اما الا عطاك هو في الامتحان اون موليكول دو دي ان قال لك هذه خدم عليها، هذيك خاصك تخدم عليها، ما تمشيش تختارع شي موليكول دو دي ان من راسك. دونك حنا دابا اختارينا هاد لا موليكول دو دي ان. دونك الا حسبتي غتلقى 10 ديال لي نيوكليوتيد. هذا لو بروميير ديسان. لو دوزيام ديسان لا فاز اس. لا فاز اس الا بقيتو عاقلين قلنا كيبانوا لنا فيهم لي زيو دو ريبليكاسيون. دونك تنبين بلي الا دي ان il commence à s'ouvrir، كيبدا يتحل لينا. وما تبقاش كل مره ترسم النيوكليوتيدات في شكل، احتفظ بنفس الترتيب. بقيتي كل مره كتبدل الترتيب مشى لك الشيما كامل. دونك غنحتفظ بنفس الترتيب ا تي، ونكمل هنا سي جي تي. كنقسم شويه هنا وشويه هنا. دونك هنا عندي تي ا وهنا غيكون عندي جي سي ا. وضروري ضروري لي نوفو بغان اللي كيتكونوا لينا كنرسموهم بون اوتر كولور. دونك تنبين هنايا وما تلصقهمش. علاش؟ لان هذا شنو غيدير؟ غيكمل طريقه هكا، وهذا راه غيكمل طريقه هنا. دونك ما تلصقوهمش هنايا. وكترسم لي نوفو نيوكليوتيد. بغيتو ديروا لي باز باردون لي ليزون هيدروجين ما بين لي باز ازوتي ديروهم. دونك هنا كنرسم فيت في ميتنون. دونك سي جي تي. دونك لي نوفو بران كنرسموهم بون اوتر كولور. اخر شيما دونك في جي 2. جي 2 شنو تتكون؟ كتكون لا موليكول دو دي ان elle s'est totalement dédoublée. و chaque molécule d'ADN كتكون composée d'un ancien brin et d'un nouveau brin. وديما nouveau brin كنرسموه بون اوتر كولور، وكتعاود تكتب لي ميم نيوكليوتيد بنفس الترتيب. هنينا ماشي بقاوش تخربقوهم، يعني احتفظوا بنفس الترتيب. et ainsi de suite بالنسبة les autres molécules. Voilà. T A ou ainsi maintenant ça fait. donc moi le schéma اللي قلت لكم كيتطلب في الامتحان غالبا. دونك الا طلبوا لكم لو شيما ديال لا ريبليكاسيون ديال دي ان، هذا هو اللي تحطوا. الله يعاونكم في الامتحان ديالكم.